من منا لا يحب أن يرزقه الله توأمين جميلين في صورة واحدة ومظهر جذاب واحد؟ والملاحظ أنه حتى أولئك الذين رزقهم الله بالتوأم يحرصون على إظهارهما في صورة واحدة. وفي العادة في مجتمعاتنا نبرر ذلك بكون التوأم يغارون من بعضهم البعض ويمتلكون حساسية مفرطة من قضية التمييز، ولتفادي ذلك يحرصون على العدل بينهما في كل شيء، حتى لون اللباس وشكله ونوع الألعاب وتسريحة الشعر والطعام وغيره، حتى يعيشان نفس التجربة. للإشارة فالتوأم المتشابه هو التوأم الأكثر حساسية مقارنة بغيرهما، فكل منهما يحس بالآخر، وقد يصل الأمر إلى أن تصير أفكارهما وسلوكاتهما متشابهة تماما ومنذ الولادة. ولكن هل فكرتم فيما يمكن أن يقع لو تم الفصل بين التوأمين المتشابهين بعضهما عن بعض، حيث يعيش كل منهما ويتربى في بيئة مختلفة؟ أمور غريبة ومدهشة لا يصدقها العقل ستحدث. لنتأكد من ذلك بالدليل والبرهان عبر قصص حقيقية، تابعوا الحلقة إلى نهايتها، وسنكون سعداء جدا لو تكرمت بالاشتراك في قناتنا وضغطت على زر الإعجاب أسفل الفيديو. أولا عليك أن تعلم عزيزي المشاهد بأن التوأم نوعان. النوع الأول ينتج عن بويضة لقحها حيوان منوي واحد، ولذلك يكون لهما الصفات الوراثية نفسها، ويسمى الوليدان في هذه الحالة بالتوأم المتشابه، وهو النوع الأكثر حساسية ببعضهما البعض كما ذكرنا سابقا. وأما النوع الثاني فينتج عن تلقيح بويضتين اثنتين بحيوانين منويين في نفس الوقت، ويأتي فيه الوليدان مختلفان اختلاف الأخوة في العائلة الواحدة، أي قد يكون أحدهما ولدا والآخر بنتا، أو قد يكون أحدهما أسمرا والثاني أبيضا، ويسمى هذا النوع بالتوأم غير المتشابه. وحديثنا هنا عن النوع الأول الذي يكون فيه التوأم متشابها تمام التشابه، بحيث يصعب التمييز بينهما، ويكون الاثنان بالطبع ذكورا أو الاثنتان من الإناث. فهذين التوأمين في بعض الحالات يعيشان تقريبا نفس الأحاسيس، نفس التجربة، نفس الأفكار، نفس الصعوبات، كما لو كان لهما دماغ واحد. أمر لا يصدق حقا. حتى يتضح الأمر أكثر نعرض عليكم قصة أوردها جيري براون وثيم هيلي في كتابهما غرائب التاريخ، أحداث غامضة ومحاكمات فاصلة، وهو كتاب جدير بالقراءة. يجمع هذا الكتاب الكثير من الحقائق الغريبة وقصص مدهشة حول بعض الشخصيات التاريخية، وسجل حافل بالمحاكمات الغريبة التي مرت عبر التاريخ. أدعوكم بالمناسبة لقراءته. في عام 1980 شهدت محكمة يورك، وهي مدينة قديمة تقع شمال غربي إنجلترا وتبعد حوالي 200 ميل عن العاصمة لندن، محاكمة التوأم فريدة وجيريتا بتهمة الاعتداء على جارهما. والتهمة ليست هي المهمة، لكن المهم في الأمر والغريب أيضا هو أن التوأم كانا يجيبان عن الأسئلة ذاتها بالعبارات ذاتها في الوقت نفسه، وتبين أنهما كانتا تتصرفان دوما التصرف نفسه وتقضيان كل وقتهما معا. وعندما أعطيتا ذات مرة معطفين أخضرين بأزرار مختلفة قطعت الأزرار وأعادت ترتيبهما، بحيث جعلتا في كل معطف نصف نوع الأزرار، أي جعلت في كل معطف النوعين من الأزرار، بحيث بدا الواحد متشابها تماما مع الآخر. وكان التوأم مهووسا بالنظافة، بحيث كانتا تستهلكان 14 قطعة من الصابون أسبوعيا و3 زجاجات من الشامبو. قالت فريدة وجيريتا في المحكمة: نحن الاثنان شخص واحد، والواحدة منا تعرف بما تفكر الأخرى،
وفي قصة أخرى عرفتها ولاية أوهايو الأمريكية كان الأمر مختلفا تماما، حيث ولد عام 1939 توأما لأم غير متزوجة، فتم توزيع الولدين على عائلتين مختلفتين تكلفت كل منهما بتبني أحد الولدين. وكانت العائلة الأولى هي عائلة لويس، وتعيش على بعد 80 ميلا من العائلة الثانية التي تحمل اسم سبرنغر. وكان قد تم إخبار كل من العائلتين أن شق التوأم الآخر قد توفي أثناء عملية الولادة. وقد سمت عائلة لويس طفلها المتبني جيمس، وصدفة سمت عائلة سبرنغر ابنها المتبنى جيمس أيضا. وبعد 40 سنة التقى التوأم جيمس لويس وجيمس سبرنغر، وتبين من خلال دهشتهما أن كل واحد منهما عاش حياة مماثلة للآخر، فلكل منهما أخ آخر بالتبني اسمه لاري، واهتمامات كليهما واحدة، وكذلك ضعفهما في بعض المواد الدراسية. ولكل منهما كلب اسمه تروي، وقد تزوج كل منهما امرأة اسمها ليندا، طلقها وتزوج امرأة غيرها اسمها بيتي. وسمى كل منهما ابنه الأول جيمس آلان، وعمل كل منهما في محطة لبيع الوقود بعد أن كان قد عمل في محل لبيع الهامبرجر، كما أن هوايتهما واحدة وهي النجارة والرسم الفني. هذا من الناحية الاجتماعية. أما من الناحية الطبية فكان تاريخهما الطبي والفيزيائي مماثل، فطول كل منهما 6 أقدام ووزنه 180 رطلا. وعانى كل منهما من الصداع النصفي في الفترة نفسها، ثم شفي منه عندما بلغ العمر ذاته، علاوة على أنهما كان قد شكيا من أوجاع معينة ومن مشكلات في القلب في فترات زمنية معينة. ليس هذا فحسب، بل ثمة حالة ثالثة من التوأم المتشابه لا تقل غرابة عما ذكرناه سابقا، وإن كانت مختلفة إلى حد ما. ففي عام 1933 عندما تم الانفصال بين زوجين في ترينيداد، وهي دولة تقع في جنوب البحر الكاريبي، أخذت الأم الألمانية الأصل أحد ولديها التوأم إلى ألمانيا، حيث نشأ هناك وتربى على حب النازية، بينما بقي الآخر مع والده اليهودي في ترينيداد. وكان اسم الأول أوسكار ستوهي، وكان اسم الثاني جاك يوفي. وبالرغم من أن كل منهما نشأ بعيدا عن الآخر، إلا أن الكثير من الأشياء كانت مشتركة بينهما. كان كل منهما يحب أن يغمس الخبز المدهون بالزبدة في قهوته ويقرأ المجلة من الصفحة الأخيرة، كما كان لكل منهما الحركات المضحكة نفسها والنكت نفسها، غير أن جاك يوفي كان يتحدث الإنجليزية، أما أوسكار ستوهي فكان يتحدث الألمانية، وذلك بحكم الوسط الذي ترعرع فيه كل منهما. وعندما التقى الشقيقان بعد 46 عاما على مولدهما، كان كل منهما يرتدي ثيابا متشابهة ويضع على عينيه نظارات بإطار معدني مماثل. ولأن لكل منهما لغة مختلفة عن لغة الآخر بحيث لا يستطيع فهمها، فقد تعانق في صمت وعيونهما يغمرها الدمع. هذه واحدة من الظواهر الخفية التي تظهر مدى التعقيد الذي تتسم به تركيبة الذات البشرية. فسبحان خالق كل شيء. إلى اللقاء.